السلام عليكم، أنا اسمي مريم التريكي، ونتمنى لكل المعلمين اللي علموني من كتيبة ومن قراية ومن كل شيء، إن شاء الله نلقاهم نهار آخر، وإن شاء الله هما زاد يلقاوني في المستوى. حبيت نشكر المعلمين الكل في العالم الكل، في تونس الكل، في البلدان الكل. نشكر كل المعلمين اللي علموني واللي قراوني واللي علموني كيفاش أنا نكتب كل حرف من الحروف، كيفاش أنا تويكا ناجحة في حياتي، وإن شاء الله يا ربي أنا نتمنى لهم كل خير ونشكرهم ديما، خاطر هما يحبونا نقدموا في قرايتنا ونقدموا في المستوى، مش كي نكبروا نوليو حاجة باهيه، نوليو نخدموا، نوليو عندنا فلوس. لازمنا نحترموا المعلم. نحب نشكرهم كيفاش عاونوني وردوني شخص افضل في كل المواد، رديت بفضلهم افضل شخص، بفضلهم وليت انا presque شخص سعيد برشا وللابد، بفضلهم مانيش ننسى الذية المساعدة للابد. شكرا لكم. أنا أول ما دخلت لطيبة كنت يعني فما برشا حاجات ما كنتش نعرف نفهمهم، أما وقت اللي دخلت وليت يعني فهمت برشا حاجات وعرفت برشا حاجات جدد. نشكر المعلمين الكل على المجهود اللي عملوه باش عاونوني، وإن شاء الله تكونوا فرحانين بيا. عسلامة يا سفيتي، باش نقول لكم حاجة باش تفرحكم، انتوما قريتوني وانا نحبكم برشا، والحمد لله توا في السنة الرابعة. انا شكرا للمعلمين اللي قريونا، خاطر بالحق يقريونا بالكدا بالكدا باش نتعلموا باش نوليو كبار ونعرفوا كل شيء. نشكر السي حياتي قرتني العربية بالكدا. انتم المعلمين فضلكم كبير علينا، انتم اللي عاونتونا وانتم اللي ربيتونا وانتم اللي كبرتونا، ونحن كي باش نوصلوا الفضل كبير، كي باش نوليو كبار في العالم والعباد يعرفونا، هذا كله فضلكم. ديما باش نقعدوا نلوجوا كيفاش نرجعوا لكم الجميل نتاعكم. ونحب معلميني كلهم وان شاء الله يدخلوا الجنة.